ليلى. صباح الخير مامو. صباح النور ليلى، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ داير اخويا، ça va؟ لاباس عليك؟ بخير، صحة، لاباس. الحمد لله، وانت؟ الحمد لله، كل شيء بخير. بس قلنا اخبار لباباك، واش عندك شي اخبار؟ فين وصلتوا؟ عاودي لينا. خويا شنو نقول لك، انا من نهار الثلاث ما هضرتش معاه. انا تنقول personnellement من نهار الثلاث ما هضرتش معاه. نهار الخميس، نهار جا العيد، نهار اللي جا العيد تنقول لهم بابا عمرو ما كي زعما تيمشي، فين ما مشى كيعيط لنا نهار العيد. وهذه 15 عام وهو تيمشي للحج، زعما ماشي شي واحد اللي اول مرة غيمشي ولا خايف ولا داهش ولا، يعني عنده الحج بحال اللي غادي الرباط. بقينا تنتسناو غادي يعيط لنا، غيعيط لنا، ما عيطش. هي ديك فاش طلقتها في فيسبوك قلت لهم راه بابا اذا كانت عندكم شي خبر علموني. صافي هذيك من تمايا ما كاينش شي خبر. اللي تيقول لي راه كاين شي بلاصة تنصيفط واحد السيد الله يجازيه بخير مغربي، واحد اخر سعودي كاينين تماك sur place، تنصيفطهم تنقول لهم voilà سيروا شوفوا في هذا المستشفى، سيروا هنا سيروا هنا، والو لا اثر له، لا اثر له. ودابا لحد الساعة ما عندكم حتى شي خبر كاع والو؟ باقي اخويا ما عندنا حتى شي خبر. احنا في الاول قالوا لنا راه مات، دفنوه ومات وداروا ليه الجنازة وداروا ليه كلشي دغيا داروا ليه. شفنا حتى اللي وقع. كيقول لي oui ليلى. كيقول لك راه حنا شفناه مغيب وجاتو سكته قلبية. سكته قلبية راه خص الواحد الطبيب اللي يشوف المريض يقول واش سكته قلبية ولا لا. و donc انت متصلة بالناس وقلتي المغربي كاين تماك، السعودي اللي كتعرفي حتى هو كاين، باش يقلبوا باش يشوفوا السبيطارات واش كاين. واتصلتي بالسفاره، بشي واحد من هنا؟ اتصلنا بالسفاره، اتصلنا بالناس l'agence اللي كاينين تما، اتصلت بكل شيء، بكل شيء اتصلت بهم. باقي لحد الان ما لقاوش الوالد، ما عرفناش واش في الكوما، حيت هو قال لك parmi les disparus. واش les disparus من الناس اللي disparus عايشين ولا من الناس اللي disparus اللي ميتين؟ انا شوف انا راني مؤمنة وما عنديش المشكل كاع اذا قالوا لي راه باباك مات، راه بالعكس نفرح ليه اذا مات في ذاك المقام، غير نعرف شنو كاين. اما دابا حنا مقليين، ماما مسكينه راه مريضه بزاف، ماما ما تتاكلش دابا، ما تتاكل، ما عاطيها غير الشقة، كتبرد غدايده في الشقة وكتبكي، هي تتبكي هي كتضحك. هما جاو عندها مع كيجيو عندها الناس تيحسب لهم راه جنازه، ما عندناش جنازه في الدار هاد الساعة. ما انا tant que ما عنديش اليقين ونشوف الجثة ولا شي تصويره ديالو ما نقول انا بابا مات. دابا اللي صعيب هو انه دابا انت قلت هذيك النهار تبان معاك في la page فيسبوك ديالك ليلى حديوي، تبان معاك حيت انت انا تنشكر بزاف دوك الناس اللي كلهم كيعاونوني، الله يجازيهم بخير. تنشكر الناس اللي ساعدوني في شي واخا غير واحد يساعدك بكلمه طيبة راه تيعاونك، parce que في هذه الوقيته هذه ما كتعرف des fois ما كتعرف شنو دير، واش تغوت، واش تبكي، واش تقلب عليه تمشي تسافر، واش بزاف ديال كيطيحوا عليك بزاف الافكار، وتنشكرهم بزاف. وهذوك الناس اللي الله يهديهم وصافي، اللي تيبقى يقول لك وانت بوحدك اللي عندك باك، راه انا تنطلب على با ماشي شي حاجة عادية. كيقول لك علاش كنت انت بوحدك اللي باباك راه مفقود. Je sais، الله يجيب الحجاج كاملين على خير، واللي عنده شي واحد قريب الله يجيبه ليه على خير. حنا ما تنطلبوش شي حاجة غير الوالد ديالنا، ولكن لحد انا تنكتبها في ma page فيسبوك، ma page عباد الله، ما تنكتبهاش في حاجة اخرى. اللي عنده شي حاجة يديرها، اللي عنده المعارف انت ديالو شخصية يديرها. معروفة ليلى حديوي في المغرب، داكشي علاش حنا خويا عيطنا كنصبح. ماشي معروفة، لا، لا، انا la seule chose انايا c'est vrai que انايا الفيسبوك دائما connectée فيه، ودائما في داك les réseaux sociaux je suis connectée. صافي هادشي اللي كاين. الله يسمعكم خبر خير، سلمي على ماماك آمين. بزاف، نتمنى على الخير. دابا انت قلتي هذيك النهار قلتي غير التليفون ديالك كيصوني ولا كيوصلك شي message ولا شي واتساب كتفيبري، خصك لا، parce que بعدا التليفون ما تنعسوش، انا بعدا personnellement ما تنعسش، تنعس ساعة تنفيق، علاش ال notifications بزاف. الله يجازيكم بخير الناس اللي كيسمعوني، ما يبقاوش يصيفطوا لي نفس النمرة، كيبقاو يصيفطوا لي نفس النمرة ولا كيصيفطوا لي شي تصاور اللي ما متاكدينش راه با، وباينه التصويره ماشي ديال با، تيصيفطوا لي التصويره بحال هكا. الله يجازيهم بخير، ما يبقاوش يصيفطوا لي بركة في راسك. راه انا في هاد الساعة قلت لهم ما غادي نثيق حتى نشوف التصويره ديال با حتى قلت انا قوية، انا قوية وغادي نشوف با، انا ثقنا غنشوف بابا. صبري، صبري ليلى، بابا. صبر. الله يسمعك خبر خير ليلى. ليلى حديوي، الله يسمعك خبر خير، بابا، الصبر. بابا، انا قوية، انا مرا قوية وغادي نبقى حتى غنلقى بابا ان شاء الله. الله يسمعك خبر خير ليلى حديوي. انت مرا قوية، يا كنعرفك انا انت مرا قوية. هاد الصباح فاش صيفط لك message بكري، صيفطو لك مع الخمسة ونص، مع 6 الصباح وجاوبتيني. عرفتك ما كتنعسيش donc. فايقه مومو تنتسنى شي حد. لا بدا شنو قلت لك اول حاجه؟ عيطت لك قلت لك واش عندك شي خبار؟ قلتي لي لا. واش بغيت دوزي معنا؟ شنو قلت لك؟ قلت لك لا ما بغيتش ندوز. وفي الاخر قلتي لي غير نهضروا معاك نشوفوا شنو عندك الجديد. قلت لك واخا سيدي نهضروا معاك. حيت مازال ما سمعناكش، حيت على قبل les fans ديالك، على قبل الناس اللي انت عزيز عليهم واللي متبين معاك هذا المشكل اللي وقع لك مع الاخبار اللي ما عندكش على قبل باك، وانت بحال الناس اخرين، بحالك بحال الناس اخرين كاملين اللي مازال ما عرفوش اخبار على والديهم. c'est normal، راه اي واحد شوف راه واحد مشى كتمشي ليه قطة كيقلب عليها وكيبقى يتفقس عليها، غير قطة ولا كلب. لا ساك باك ما كتعرفوا واش مريض، واش فيه البرد، واش فيه الجوع، واش مكرود، واش كيتقصح، واش ما كاينش اللي يجي يبوس ليه حتى يديه حتى حاجه. واش نقول لك، راه انا متشبته بزاف بابا والله يخليه ليا، وكان انا عارفه بان بابا باقي عايش وما بغيتش نفقد الامل، وان شاء الله غادي يجي. الله يسمعك اخبار خير، الله يسمعك اخبار خير. ليلى حدوي، شكرا لك، شكرا تكلمتي معنا هذا الصباح، شكرا لك بزاف. شكرا. حنا غادي معاك، احنا معاك. الناس اللي كيعاونوني، اللي كيساندوني، شكرا لهذوك الناس اللي في السعودية حتى هما اللي تيقلبوا، كنشكرهم بزاف وعمري ما ننسى خيرهم. حنا معاك ليلى حديوي ومع الناس جميع اللي باقي كيتسناو، اللي كيتسناو الاخبار، باقي يا ربي امين، الله يجيب دعوه الجميع ان شاء الله، الله يجيبهم بخير على خير. شكرا لك ليلى حديوي، تهلاي في راسك بزاف، شكرا.